وحده الدقاق من شفشاون، واليوم خرجت لي الفيزا ديالي la Chine ان شاء الله، وصافي هادشي اللي كاين. اول شعور راحه، هذا ارتحيت حيت كنت stressée بزاف صراحه، كنت vraiment stressée، mais الحمد لله فاش خرجت فرحت صراحه. قلبت بزاف على les agences، انا بقيت كنقلب طلعوا لي بزاف، mais صافي شفت Campus، قلبت عليها شويه، سولت شويه، صافي فاش عرفت Campus صافي قلت Campus حسن، اختاريت Campus وما ندمتش الصراحه. كلشي مزيان الحمد لله، حتى الناس اللي خدموا معنا كانوا زعما ظريفين بزاف، كيتعاملوا معنا vraiment مزيان، اي وقيته زعما كنعيطوا لهم كانوا كيجاوبونا، زعما كلشي كان مزيان الحمد لله. مزيانه صراحة بزاف، وحتى ال classement ديالها مزيان بزاف، donc كانوا بزاف ديال les universités زعما جاوبونا، ولكن هي فاش جيت قلبت وسولت عليها كانت احسن صراحة. انا في الاول كنت فاش قلبت صافي كونتاكتيتهم، نيت كنخدم معايا ناجي وصافي كنجاوبني تمتم، كنشرح لي كلشي ال procédure كاملة، صافي une fois شرح لي داكشي ب les détails صافي ما هضرت مع الوالدين ديالي، تواصلت معاهم، صافي بابا قال لي راه كيبان كلشي مزيان، بداي ان شاء الله، صافي هادشي اللي كاين، هكا بديت زعما. صراحة انا كنامن بواحد اللعيبة، واحد المقولة no risk no story، زعما الا كنتي باغي دير شي حاجة ديرها على قبلك، الا كنتي انت باغي ديرها ديرها، ما تسناش شي حاجة، ولا كنتي انت مرتاح باغي ديرها ما تسناش شي حاجة، ما تخليش زعما داك الخوف وال stress يغلبك، فهمتي؟ donc الا كنتي باغي دير شي حاجة زعما وديرها، فهمتي؟ انا صراحة اول حاجة كنعرف la Chine كشعب زعما مزيان، فهمتي؟ شعب ودود تقدر تعيش معاه بزاف ديال الحوايج الصراحة، هذه اول حاجة لاحظتها. à part ça كتجيني la Chine شي حاجة جديدة، l'Europe، فهمتي؟ كتجيني la Chine شي حاجة ماشي اي واحد يقدر زعما يزعم عليها وداكشي، mais هادشي اللي كاين. donc la Chine كتبقى وجهه مزيانه، زعما يقدر الانسان يزعم عليها يمشي يقرا فيها. كنقول بلي شكرا بزاف كلشي ليكم كاملين اللي خدم معنا، ناجي في الاول كان خدام معنا، سيف حتى هو، شيماء، المهم نهيله حتى هي، البنات كاملين كنشكرهم بزاف، وشكرا على الوقت ديالكم وصافي، شكرا.